ايها الشعب، راني سمعت الرخيص تاع خوروبوتشوف يدير في التيكيات باللي خفت نصدم مع l'Algérie. انا ما يخلعني حتى واحد، بصح الله غالب، les Algériens ما قدرت لهمش. انا خممت مع روحي مليح وقلت كيفاش نحتل الشعب مرحي كيما les Algériens. ما فهمتش، ما فهمتهمش. شعب يقدر يدوبلي في dos d'âne وفي virage وبميو ميو. شعب الغنية اللي دارت ال succès عنده shampoing shampoing gel douche gel douche. البنات اللي تما مازالهم يقولوا نحبك كي خويا، ما كاش منها، يا تحبيني يا ما تحبينيش. شعب ياكل قلب اللوز بالخفاف، بيتزا بالفريت، يشوفوا قطك حل ما يخرجوش. شعب موسوس، كي تجيهم الشعيرة في عينيهم يدوروا بربعة دورو على عينيهم ويرميوها وتروح الشعيرة وتروح تروح. ما فهمتش في l'Algérie كي يطبطب في دلاعة يقول لك اذا طيبة ولا ماشي طيبة. ما فهمتش ببرا يقدر يحبس compteur تاع تريسيتي، بسلك يقدر ينوض طونوبيل، وحنا البيا ما قدرنا لهاش. دنزل واشنطن كي يموت في كاش فيلم les Algériens قعدوا يعسوا فيه est-ce que راهو يتنفس ولا ماهوش يتنفس. شعب ينوضك في عرس باش تشطح، وكي تنوض تشطح يديلك الكرسي، يديلك الكرسي، يديلك الكرسي. في الجزائر يحكموا l'ENTV بفرشيطه، في الجزائر يفيريفيو fuite تاع غاز ب briquet. يرحم باباكم، هذا شعب، هذا شعب. واحد كي تحكموا la crise يديروا له مفتاح في يدو ويعاود ينوض ويعاود ينوض ويعاود ينوض. يمسحوا الزجاج بالجرنان، مازالهم يكونجليو الخبز، صدقوني غير يكونجليو الخبز. يرحم باباكم، الشعب يقول للحفاف نقص لي من شعري بصح خليه كيما راه، هادو ما نروح نحتلهم. t'imagines واحد mécanicien عام complet وفي رمضان يبيع زلابيه. شعب يعد les piles كي يخلصوا وتستقلهم يعاودوا يمشيو les piles normal. ما فهمتش، ما فهمتش. شعب في النهار ينافيكي وفي الليل يريسكي. في الجزائر هربوا يقدروا يهضروا même مع الحجر، كي تعثر واحد على حجرة يبدا يسب فيها و normal. يا والعلم وين الحق؟ انا في كتابي كفاحي كي قلت العرب مور الضفادع ما كنتش على les Algériens، كنت مازال ما شفتوش داروا في فرنسا. شعب ما يديرش قيمة للوقت. على بالكم باللي يقولوا في l'Algérie كل عطلة فيها خير، يديهم على العام في جيبهم. انا حبيت نستعرف بحاجة، les moustaches تاوعي اللي درتهم في ال BEM ديتهم من الجلفة. ال BEM اصلها من الجلفة، رفدتهم من عندهم. les Algériens راسا واللي خلط فيهم باصة. كيفاش نحتل شعب حرش بأعظم رجل في البشرية؟ شعب حرش بيا انا هتلر، يتقعدوا بيا في الفوتوشوب ناريني ناريني انا شغل جاستن بيبر حاش السامعين، وانستينا هذاك مدايرني في الدوبلاج في الفيديو. بصح معليش معليش، كي نشوف باللي ما تمسخروش غير بيا، اينشتاين وتمسخروا به. قالوا باللي اينشتاين عاود الباك 7 خطرات، وخربوا تشوف الكلب لا يعاير فيا باللي نبزق كي نهضر. عم بالو رواح وصدم على l'Algérie. اذا انت راجل لازم روح يا c'est pas facile. وكيما يقول المثل تاع خاوتنا les Algériens، قوم ولا طلق ولا ينعل والديك ولا ينعل والديك ولا ينعل والديك.